سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة صحتكم؟ كي دايرة اموركم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جيتكم بواحد الجولة زوينة في بريكوما، فيها تخفيضات زوينين وشي حاجة ماركات زوينين معروفين. خليكم معايا وتتشوفوا فيها جميع اي حاجة بغيتوها موجودة، كاينه فيها زوينة بزاف. واول حاجة غادي نبداو شفت هاد التريات عجبوني. اي حاجة كتخطر على بالكم كتلقاوها هنايا، كل شيء عندهم زوين وما كاينش شي حاجة اللي كل واحد عاوتاني كيمشي على قد جيبو. كاينه هاد ال hachoir ديال هاد la marque واعرة، دايرين فيها برومو شفتوها. وكاينه عاوتاني القلايه معروفة، هاد الماركة هي مكتوبة بلا ما نقول سميتها. شفتوا داكشي واعر عندهم تمايا، داير اللي بغى يجري قبل ما يسالي هادشي على مزويناتو. ها هي قدامكم، شفتوها كيفاش دايرة. حتى هي الثمن ديالها ناقصين منها في الاثمنه، راه قربت الفيديو ولكن ما بانش مزيان. وغادي ندوز عاوتاني لهاد. المهم عجبوني شي حاجات زوينين عندهم صراحة، كل واحد كيشري على قد جيبو، كاين الغالي كاين الرخيص، كل واحد وشنو. انا مشيت اصلا خديت واحد الريدوات ديال واحد ديال حاشاكم ديال الطواليت وواحد ديال البيت عادي، هادشي اللي خديت صافي. وخليكم مع الفيديو وشوفوا ونعاود نرجع معكم مرة ثانية. ودابا كاين حتى هذوك الرولوات الكبار شفتوهم، اللي عنده بغى شي canapé ولا عنده شي حاجة بغى يتحول ولا شي حاجة كياخذ هاد الردوات، كيكونوا رخاص وكيكونوا اقتصاديين، كتجمعوا بهم باش ما يتكرفسوش لكم هذاك الحاجات اللي غادي ديروا. وكاينين حتى هادو ديال السخانات ديال الضو، كاين ديال الضو كاين ديال الغاز، اثمنه زوينة. وكاين على حسب les طروات واشنو بغيتو نتوما، يعني ما كاين كل واحد كياخذ داكشي اللي بغا. كاين ديال 50، كاين ديال 30، كاين ديال 15، كاين ديال 20، كاين كلشي، كاين اي حاجة بغيتوها كاينه. وحاجات زوينين صراحة يعني يستاهلوا. وماشي بريكوما فيها هداك الشيء ديال يعني bricolage، راه كلشي كيبريكولي فيه داكشي ديال الادوات ديال الضو ديال اي حاجة كاينه. ولاو دايرين حتى فيها حتى المواعن، شي حاجات زوينين، ودايرين واحد المناظر زوينين ديال الجرادي، الكراسة ديال الجرادي، داكشي حاجة اللي واعرة صراحة. باش هذاك التفكير بانه هي فيها داكشي ديال الادوات ديال اللي سميت عليهم ديال ال bricolage، لا فيها كلشي فيها صراحة، داكشي زوين. شفتوا هاد الثمن ديالها، كنقرب لكم الاثمنه، شفتوا الاثمنه. وكاينين وكتاخذوا شي حاجة اللي مضمونه بال garantie، يعني لو وقعت شي حاجة ولا كتعاودوا ترجعوها ليهم، يعني داكشي زوين صراحة، فهمتي؟ شوفوا كيفاش دايرين، انا صورتهم لكم من شفتوا كيفاش دايرين. عرفتي عجبوني هاد la cabine ديال الحمامات، فيهم اثمنه. انا كنقلب لكم على الثمن باش نصوروا لكم، انا صورت لكم الاثمنه، كاينه اثمنه شوية مناسبة صراحة. كتجيبو كتركبوا، اللي عنده هاد العبار كياخذ العبار وكيمشي عندهم وكيشوف العبارات. كاين اللي الطواليت كيكونوا complet، شفتوا كيفاش دايرين، وكاين اللي كيكون صراحة شفتوا العبار ديالهم تيكون زوين وساهلين يعني في التركاب، يعني ما تلقاوش مشكل معاهم، واصلا منظمين. وكاينين حتى الطواليت اللي تيكونوا كاملين حتى همايا، انا كنقرب لكم الاثمنه. كاين اللي مثلثة، كاين اللي مربعه، على حسب وانتم الطواليتات اللي بغيتو. شفتي هادو، كاين اللي عنده طواليت بحال هكايا، العبار ديال دوك الدوش بحال هكاك، صراحة زوينين بصراحة زوينين والله العظيم اللي بغى ياخذ. وكاين حتى دوك ديال لابابوات وداك الشيء تما كاين الاثمنه ديالهم، كاين فيهم رخيص كاين فيهم الغالي. انا كنصور لكم الاثمنه ديالهم، كيكونوا complet، عا كتجيبو كتركبي، يكونوا ساهلين صراحة. ايوا هادشي اللي كاين، هذا جهدي عليكم. وما تنساو like والاشتراك في القناة. كان كيتفرجوا الناس بزاف فيهم ما كيديروش like. ديروا like، ما غتخسروا والو، عا باش الفيديو يتعرف ويبقى الناس ياخذوه باش يطلع شوية. هذا ماشي كنامركم ولا شي حاجة، هذا فضلا وليس امرا منكم، الله يخليكم. وشوفوا هاد عاوتاني هادو شحال زوينين تا هما، ديال بحال العود بحال الخشب، كلشي فيه، وشكيلات زوين ديال rangement، تقدروا ديروا فيهم اي حاجة، زوينين صراحة. شفتوا كيفاش كيجيو والديكورات كي دايرين، صراحة عندهم ولاو عندهم حاجة زوينين. شفتوا كي دايرين زوينين. يلا ما نطولش عليكم، نخليكم مع الفيديو شوية عاوتاني نرجع عندكم. اللي خديت شفتوهم زوينين، كاين فيهم الاثمنه وكاين فيهم العبار، عندهم 2 على 10، كيتحلوا وكيتسدوا هاد الريدوات. ديروا في الصالون، ديروهم في البيوت ديال البيوت عاديين، اللي عنده شي عبار كياخذ، ولكن اطول حاجة هي 2 متر و10 اللي فيهم في الطول، صافي هادشي اللي كاين. وكاينين هاد الخوامي حتى همايا، حتى هما زوينين ديال البرد، دابا كاين فيهم الغلاض وكاين فيهم الرقاق على حسب شنو بغيتو. راه درت لكم الثمن، كل واحد كياخذ داكشي اللي بغاة هو. شفتوا زوينين، شكيلاتهم زوينين، وكاينين الناس كيتقداو فيهم. وكاينين عاوتاني هادو les nappes ديال الطوابل، حتى هما على جميع الانواع والاشكال، شي حاجة اللي هي زوينة صراحة. وكل واحد كياخذ قلت لكم على اللي على قد جيبو. كاين هاد المنظمات كبار زوينين ديال تبراد القلب، ديروا فيهم اي حاجة، اي حاجة بغيتو ديروها فيهم ديروها فيهم. وغنقول لكم استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله، مع السلامة. وما تنساو like والاشتراك في القناة، وخليكم مع الفيديو. يلا بسلامه، مع السلامة.